السلام عليكم. لا بلوبار دي فيزيت اللي نديرهم في لاكاسبا نبداهم من هاد المكان في لاباس كاسبا ولا الوطا ولا القصبة السفلى، وين نحكوا على تاريخ القصبة وعلى جامع كتشاوة وحتى على دار عزيزة والدار حسن باشا اللي ما نقدروش ندخلوه لانه راهو في الترميم. ولكن اليوم معايا في هاد لا فيديو راح ندخلو نشوفوه على الداخل والتاريخ تاعو. تبعوا معايا. دار حسن باشا تبنات في القرن 18 1791. وهذا حسن باشا قبل ما يكون داي كان خزناجي بمعنى تاع ان تريزوريي في عهد الداي محمد بن عثمان، وكان عنده زوج بنات خداوج فاطمة اللي هي زوجة الداي حسين، واللي كان عندهم عمر ونفيسة. نلقاو في المصادر أنه سمي بقصر الشتاء، وهذا نسبة للحاكم الفرنسي اللي كان يقوم بعمله الإداري في هذا القصر، وكي يلحق فصل الصيف يروح القصر مصطفى باشا المتواجد بأعالي المدينة، واللي معروف حاليا بقصر الشعب. عند دخول الاحتلال الفرنسي نفاو عمر ونفيسة إلى الإسكندرية لمصر، والقصر كان من ورثة عمر. في 1839 قامت فرنسا بتغييرات في القصر وغيروا المدخل الرئيسي نحو دار عزيزة، وأنشأوا واجهة ولا اون فاساد أوروبيان بنوافذ تسمى دي فينيتر زوجيفال. هذه الواجهة اللي داروها راهي الجزء الإضافي للقصر، واللي تسمى في الطابق الثاني شومبر دو ميغوار أو غرفة أو قاعة المرايا. نابليون الثالث وزوجته أقاموا في هذا القصر 1860-1865، وحتى كانت إقامة الرئيس الفرنسي لوبي سنة 1903. في 1962 يعني في الاستقلال أصبح تابع لوزارة الأوقاف التي احتضنت هذا القصر، وعلى رأسهم الأستاذ المرحوم أحمد توفيق المدني.